فما أجمل أن أكون اليوم بين أناس احتضنوا الأدب وعشقوا الفن والإبداع، ونحن اليوم نحتفل باليوم العالمي للغة العربية الذي هو 18 جنبر. استبقنا الحدث من كل سنة كلغة عالمية، يعزني أن أفاخر باللغة العربية بين لغات الأرض، متذوقة لبيانها، فهي هويتي وقوام أمتي، لغة الإبداع والإمتاع، وستبقى إلى الأبد. بعض أبيات شعرية في حق اللغة العربية، لغة الأم. ما أروعك يا لغة العرب، فيك يسود الشعر ويرتقي شأن الأدب. يسعدني أن أقدم أول قصيدة عن مدينة آسفي، مدينة الجمال والبحر، مدينة الخزف والتراب. قصيدة آسفي من ديوان شموع منطقة. تلك التي تطل عليك صباحا مع الشمس، في فستان عرس، في تراتيل فينيقية، تريك من سحر بهائها، تريك من سحر بهائها الجديد، أيقونة في خدر ماهية، كاشفة لك سر صباحها، سارحة في خيالها، عروسا عروسا زفت إليك وحدك، تضع في أصبعك خاتم سليمان المفقود، تجلسك فوق عرش هضابها ملكا، تستعرض أمامك أسراب النواس، نسائم حضارات مضت، سيوف برتغالية تكسرت على صدرها الثائر حنينا بلون الجنون، عظمة فوق أنهار وغوغاء فرار زاد، بحرها يتلاطم شوقا لها. يا سيدة الياسمين، يا سيدة الياسمين، هذه شعلة التاريخ الباقى، حروفه في عينيك أسرار، ما حمرة الغروب سوى لون خصلاتك حين يذوب، روح عشقك للمغيب جل نار آسف. ويصعد منك رماد الحكاية، يتبخر فارسك العبدي على صهوة جواده المطهر، غازيا غبار الميدان نحو المدى، يغتال وجه الشمس. آسف، آسف فيك تتفاعل أمجاد الحكايات، تتعاكس صور المرايا، وتتناغم أنغام الأمور. شكرا. القصيدة الثانية أيضا من ديوان شموع مطفأة، القصيدة رومانسية قصيرة بعنوان دول جوافي. أوهموني كذبا، دهسوني هربا، يوم بكت عيناي حبا، حزمت حقائب حد خائبة في عين زوعة صائبة، يوم لبست دمج صبيا في عمر وردة كان يداعب معصم يدي، يبني لي أحلام قيدي، يتراقص فوق نبض وريدي، يرسم ألوان وجهي، خرائط مهدي ولحمي، لعبي وهزلي وجدي، تحسست معي يدي وحيدة دون أن تشاركني يده العلم.
شكرا.